الو دابا بالنسبه للبارتي ديالنا اللي هي الفقره ديال تايوان المونسينيتي. شنو هي تاع المونسينيتي؟ حتى هي واش غاليه ولا نو غاليه؟ ولكن قبل ما نحط ديال المونسينيتي خاصني نتكلم على شي حوايج اللي داخلين فيها تايوان. اول حاجه خاصني نتكلم على شنو هو لو مومون ديال الفوكس حيت حاضر فيها. الحاجه الثانيه لو مومونسينيتي. صافي شنو هو المونسينيتي؟ خاصني نتعرف عليهم شنو هو الراسم ديالهم العلاقات ديالهم. نجي نحط لهم المونسينيتي اللي ساهله. دونك اول حاجه نحط لو مومون ديال الفوكس. كنتشوف شنو في الليسي العزم، عزم قوه، عزم قوه. دونك كيكون مسؤول على الروتاسيون هو لا كاباسيتي. شنو هو المومون ديال الفوكس؟ هو لا كاباسيتي ديال الفوكس دو فار تورني ان كور. مسؤول على كيكون مسؤول المهم على الروتاسيون. دونك بلا نقول شنو هي العلاقه ديالو اولا كيفاش الرمز ديالو ها هو المونسينيتي ان بلاتي ها ان بلي تنقول مومون ديال الفورس بارابور شي بوان تنحسبو في شي نقطه. هذيك في اي غير خاص تكون كونتكست. دابا عرفت شي نقطه المونسينيتي كنمشي نحسبو في شي نقطه. انا في لي زيكزارسيس بحال مثلا هذه تكلمت عليها، انا بديت كنخدم في لي زيكزارسيس اي حاجه كنبغي نخدم دي راسو كندير رابيل وكنتعامل معاك على اساس ما فهمش الكور. مثلا هذاك ليكزارسيس ديالي راه تكلمت على بغينا نطبقوا طياره المونسينيتي، بغيت نحسب المومون ما قالش لي هو فين تخدم ولكن فين تحسب كاين بوان. انت ضروري خاصك تحسبو في شي بوان، مومون في شي بوان ما قالش لي ولكن فين كنحسب كنشوف هو مسؤول على روتاسيون كنحسب ماشي على الاوريجين. كنشوف فين كاينه روتاسيون بحال مثلا هذاك ليكزارسيس كاينه روتاسيون على بوان او. دونك بلا بغينا نحسب المومون ديال الفورس اولا المونسينيتي كنحسبو فيها بوان او. كاينه واحد الحاله واحد ليكزارسيس عندي اكس زد هنا ياك، هنا عندي الطق، عندي هنا الطق وعندي واحد الحاد للسي وها هي ام. هاد ام كدير واحد الروتاسيون بحال هكا كدور. ها هي الدراع شتي هاد السي، هاد البوان سي مثلا هي الدراع ديالي ياك، وها هي البوان ام هي يدي، وهذيك هذاك الحبل كيدور بحال هكا باللي كيدور هذاك ام. علاه ما كاينه روتاسيون على هاد البوان على السي. دونك بلا طبقت تيغود المونسينيتي في هاد الحاله واخا ما قالش لي فين نخدمها في السي ماشي او صافي. الا كانت في هاد الحاله ديال ليكزارسيس الروتاسيون على او ما حسبناش انها وين بوان صافي. هذه بين قوسين في لي زيكزارسيس. ودابا نجي نكمل الخدمه ديالي. دونك نفترض مثلا انا بغيت نحسب المومون ديال فوكس واحد بوان او. دونك هانتوما ساهله كيفاش نعقل على لي غوناسيون. مومون ديال فورس ساهله عقل. هنا شنو كندير؟ هاد البوان اللي عندي هنا نحطها هنا او ندير او. كان سي ندير سي او. هنا شنو كندير؟ عقل في ميكانيك ديال البوان ديما ام ديما ام صافي. ديما هنا تكون هاد البوان هنا ام. علاش ديما ام؟ حيت شنو هي هاد البوان هادي؟ بوان دابليكاسيون ديال الفورس. فين مثل الفورس حنا في ميكانيك ديال البوان الكور ديالي ديما ما عندوش بزاف ديال لي بوان. ما عندي السوليد كيتكون بزاف ديال البوان بوان وحده. دونك ها هي ام. اي فورس بغيت نمثلها تي ولا اي لعيبه نمثلها من ام. دونك ديما في ميكانيك ديال البوان شكون عندي ام صافي. دونك هي ساهله باش تعقل عليها. تنقصات لي كونطرير شنو او ام شنو فيكتوريال. فيكتوريال شكون؟ هذه اللي عندي هنا نحطها. كانت بي نحط بي، غنحط في الحاله في هما عطاهم اكزرسيس عطاهم تي طونسيون ديال الفيو. بقات بدا بغيت ما نوصلش ندير المومون في بوان تي هنا حتى نحط ما نقدرش نوصلها. ولكن شوف نعاودها او ام فيكتوريال اف. فيكتوريال اف شنو هو برودوي فيكتوريال؟ شنو هي؟ انت قول هادشي شنو هي برودوي فيكتوريال؟ شنو كيعطيني في النتيجه؟ فيكتور. دونك هنا راه فيكتور. انت قول هادشي شحال من واحد كيزلق في هادي. واحد الطالب تبارك الله عليه كيخدم مزيان كيخدم وخدم دوز الامتحان ديال لازاف مزيان تبارك الله خرج بكري ولكن عطانا ورقه الوثائق قال لها راه عاود خدمت حتى ريزون في الوثائق. داكشي كان خدمو زوين ولكن الملاحظه اللي شفت ليه الورقه هنا نساها الفيكتور. دونك الا لقى نقطه ناقصه تقدر تكون من هذيك. حيت شحال من مره كنطرا كنخرجوا فرحان خدمت كنلقى النتيجه واحده اخرى وسط كنقول ويلي ظلمني. لا انت زلقتي شي زلقه حيت راه في الفيكتور حاجه والسكالير حاجه. وحنا في اول حاجه بدينا بها بالميكانيك طرقنا المسمار بلاتي خاصك تكلمنا على لي فيكتور برودوي فيكتوريال كداير انت. الا ما درتيش فيكتور بحال مازال عندك مشكل في هادشي. المهم هنا شنو او ان فيكتوريال خاص تكون هنا فيكتور. انت قول هاد شحال واحد كيمتابع كيدير لك المتجه هنا هذا الفيكتور وهذا الفورس راه فيكتور صافي مزيان. انا حطيت العلاقه بقات لي علاقه وحده سير نعم. هنا برودوي فيكتوريال يعطيك برودوي فيكتور في النتيجه فيكتور صافي.
على حسب الحاله. هذه هي العلاقه ديال الخطوه سكالا. حنا نشوفوا الحاله فوقاش بلي حنا نشوفوا الحاله فوقاش يبان لنا خطوه سكالا. دابا شنو كتبت هنا؟ شنو كتبت؟ المومون ديال فورس. دابا غنجي نكتب هذاك اللي التيوغرام ديالك راه المومون سينيتيك. دابا نقول المومون سينيتيك شنو كيساوي؟ المومون سينيتيك بارابور واحد البوان تا هو ملي كتبتو ها كيفاش كنرمزوا ليه. شوف المومون كاين شي وحده كيرمزوا ليه بحال هكا نوطاسيون وحده اخرى ماشي اشكال. المهم المومون سينيتيك حتى هو بشي بوان. هنا درت او حتى هنا ندير او وتا هو خاصني ندير ان بارابور ا ار. صافي. انا نوريكم واحد الفكره ساهله كيفاش تعقد على المومون سينيتيك. صافي ما كتبتهاش كان خاصني نكتب. المهم هذا شنو سميتو بلاتي نكتبها هنايا. شنو بلا سميتو؟ حيت عنده جوج سميات. هذيك السميه الثانيه هي باش تعقلوا عليه. يا اما كنقولوا ليه لو مومون سينيتيك ياك سينيتيك كنختصر، او لا كنقولوا ليه لو مومون ياك. هذه هي اللي تعاونكم باش ما تنساوش هذه العلاقه. لو مومون عاوتاني لو مومون دو لا كونتيتي دو مومون. صافي لو مومون دو لا كونتيتي دو موفمون. صافي. ها عنده جوج سميات. نتا بغيت تحط العلاقه المومون سينيتيك شنو كيساوي باش تحطها. صافي. نزيد نكمل. دونك المومون دو لا كونتيتي دو موفمون سميتو ال. نجيب دابا ال شنو كيساوي؟ ال وكنديرو بحال هكا ام بارابور ا ار. حتى هو واش غاليليا ولا نقول غاليليا حنا حطينا ار وسالينا والسالب ار وصافي بوان او. عرفتي شنو؟ انت باش تعقل عليها نحطها بقالب بحال هكا. هذا اسيوس. شو اسيوس باش تعقل عليها؟ افترض بحال بغيتي تحسب تنقول المومون سينيتيك او المومون دو لا كونتيتي دو مومون. اعتبر راسك بحال بغيتي تحسب مومون دو لا كونتيتي دو مومون. ها هي كاع القالب. شوف بحال بغيتي تحسب لو مومون هذا بوان او وبلاص اف الكونتيتي دو موفمون. بحال هكا ما عمرك كتنساها. الا قلت لك انا حسب لي المومون ديال كونتيتي دو موفمون شنو هي العلاقه اللي قلنا؟ كندير هنا او هاد بوان او نحط او. هنا ديما كيكون شكون؟ ان. وكندير شكون فيكتوريال هذا اللي عندي هنا فيكتوريال بي. ها هي وصافي انت تعقل عليها. دونك او ان فيكتوريال. ها هي العلاقه. شكون هي الكونتيتي دو موفمون؟ قبيله حطيتها لكم فيها الاول. لا كونتيتي دو موفمون شنو كتساوي؟ بي ايكالا اف الفيتاس. دونك ها هي ام ناقص الفيتاس. دونك ها هي التيوغرام ديال مومون. ها هي الاكسبرسيون ديال مومون سينيتيك اللي كيكون بشي بوان. حطيتها جوج صافي. ساليت هاد الفقره اللي شنو كتقول؟ ساليت الفقره ديال التيغور مومون سينيتيك. شنو هي التيغور مومون سينيتيك؟ كنحتاج فيها الجوج كتشدو وكتجمع. صافي. ها نحطها. دونك نجي نحط دابا عاد نجي هذه اللي حطيت هنا. هذه بحال هكا. ها هي هذه ها لي نونسي ديالها شنو كتقول لي. صافي. باش نحطها حتى هي بالحل. دابا نحط هانتوما تيوغرام ياك دو مومون سينيتيك. الاختصار ما فيه انا وزدت الاخر اللي كان بحال هكا. هاكي تيوغرام مومون سينيتيك حضي. قلنا اي لوا ولا تيوغرام شنو ايو؟ واش غاليليا؟ نو غاليليا. نفس البلان تاعو. وشنو الفرق؟ شنو الفرق اصلا؟ الا عرفتي عاد نو غاليليا تعرف الاخرى كيتزادوا ليا الاخرين بجوج. غنجي نسبقوا الساهله. شنو هي؟ غنديرو دون فين؟ يلا دون زان روبير كي داير غاليليان. صافي دون زان روبير غاليليان. شنو هي دون زان روبير غاليليان؟ شنو كتقول لي؟ تيوغرام دو مومون سينيتيك. قلنا كتجمع لي بين هاد الجوج. تيوغرام دو مومون سينيتيك شنو كتقول لي؟ لا ديريفي ديال المومون سينيتيك كيساوي المومون ديال جميع لي فورس اللي مطبقين على ام. صافي. ها نحطها باش تسهل. ها انت دون زان روبير غاليليان شنو هي المومون سينيتيك؟ ها شنو كتقول لي؟ ساهله. نشد المومون سينيتيك نديريفي. ولكن ملاحظه بلاتي تيوغرام مومون سينيتيك دابا هي فيها واحد المعادله شي حاجه كتساوي فين فالابل. دابا تيوغرام مومون سينيتيك يعني نحسب المومون ونحسب الفورس. هي ماشي ديما فالابل. انا غنحط لكم التيوغرام. انا نزيد عاد نكمل. المهم شنو انا نزيد عقلوا على هاد المراحل اللي بغيت نقول فوقاش حيت ماشي ديما فالابل. شنو كتقول لي؟ الديريفي ديال المومون سينيتيك سور ديال تاي بارابور هنا غاليليا. دونك بارابور ار غاليليا
شنو ناخذ مثلا بوان او اوريجين ديال الغوبير شنو قلنا ام بارابور ا جي هي ديريفيت ديال شنو كتساوي الا ديريفيت المومون سينيتيك كتساوي ديريفيت ديال او ان هي لا سون ديال لي مومون دو فورس غير نفترضوا مثلا ام نطبق عليها في تي المهم ثلاثه ديال لي فورس مثلا دونك شنو غتكون هي المومون ديال الفورس الاولى زائد الثانيه زائد الثالثه لا سون ديالهم صافي لا سون هي لي فورس غير حنا قلنا قبيله جميع لي فورس اللي مطبقين على شنو سميتو هاد الفورس وهاد الفورس شنو فين جمعناهم فورس وحده اف ار ونجمعهم فورس وحده انت كنتي في التمرين اش غدير المومون ديال الفورس الاولى زائد المومون ديال الثانيه واش كتحسب كل واحد حنا نجمعوا فورس وحده اللي هي نقول المومون دونك بلا ديري في المومون سينيتيك يعطيك هو المومون كاينه بوان هنا او غنحط او ديال فورس غير حاضرين عين فورس غير وقلنا هنا حاضرين الفرق بيناتهم يزيد عين اخر ولكن صافي المهم هي ديال التيوران قلت لكم شنو الملاحظه ماشي ديما فارابل شنو هي فوقاش فارابل فوقاش يكون هذا الشيء كيساوي هذا الشيء خاص تكون هذا البوان فيكس بالنسبه لأ صافي تما راه كاتبه في هذوك الوراق هادشي كامل اللي كنقولوا شفويا كتبتو تما مكتوبه فارابل حيت الا كانت هاد البوان ماشي فيكس خذ لي شي بوان وحده اخرى كتحرك بالنسبه ليه ما نلقى بلا ندير المومون سينيتيك في الكور ما نلقاوهاش كتساوي هذه شنو هي الديمونستراسيون ديال هذه حنا دابا كنحاول نعطيكم كلشي الديمونستراسيون ديالها راه ساهله الا بغيتي الديمونستراسيون ديال هاد التيورام ساهله ياك عندي هو هذا المومون سينيتيك شنو كيساوي هذه فيكتوريال هذه شنو كتقول لي التيورام الا ديريفيت المومون سينيتيك كيعطيني هذه انت شنو غدير تما كاينه الديتاي ديال الديتاي غنشد المومون سينيتيك اللي هو هذا ديريفي وغا في الاخر نطيح في هذا كيفاش ندير بلا نبغي نديريفي الديريفي ديال هذا هو الديريفي ديال هذا فيكتوريال هذا زائد هذا فيكتوريال الديريفي ديال هذا شنو هي الفيتاس ديريفيتها هي الاكسليراسيون اف اكسليراسيون هي هاد اف ار ونلقاو او ان فيكتوريال اف ار هي الموضوع هذيك الطرف الاول كيساوي صار المهم حنا كنبغيو نعينوا ولا نعطيكم اي فكره باش ديمونطرا ساهله ديريفي هاد الشيء طيح في هذه راه بالديتاي ديال الديتاي في وقت لاحق ولا من بعد تنعاود نرجع لهذا الشيء وندير ليه ديمونستراسيون صافي اللي بغى باش يطلع القاس ديالو كاينه ديمونستراسيون ديالها تما دابا فين حطيت نختم هاد الباراغراف نختم هاد الباراغراف ديال التيورام مومون سينيتيك حطيت فين هنا فين حطيت قال لي شنو قال لي ساهله نتوما بوحدكم ما شفتيوها عليا هنا شنو كتب دونك قال لي شنو هي الحاله الاخرى نو قال لي دونك زعما موتور فينا ما هو شاد دونك زعما روبير نسمي ار بريم نو قال لي قال لي ساهله انت تعقلها نتوما هذه ما تحطاش في الكور نتوما اصلا في خدام عليه قال لي في الحاله عاد هذا العام شنو غندير غنبدا تعطي نفس هادشي زادو على الاخرين دونك ندير لا ديريفي ديال المومون سينيتيك ودابا ناخذ واحد بوان واحده اخرى ما ناخذش بوان واحده اخرى اللي خاصها تكون فيكس بالنسبه لاف بريم شكون هي البوان اللي عارفين هي فيكس دون اف بريم الاوريجين ديالو غناخذ او بريم سور دي دو تي نورمال بارابور ار بريم نون غاليليان وهنا ان بارابور ا ما الديريفي ديال هذا شنو كيساوي المومون ديال لي فورس غير ياك هاهي فين او بريم ديال لي فورس غير هاهي دير فيكتور و بليس جوج عقل قبيله درت بي اف دي كيساوي اف ار غير فورس زائد فورس ولكن هنا مومون الا كان مومون هنا يكون بليس مومون كانت بويسونس غيكون بليس بويسونس على حسب داكشي اللي عندي ساهله باش تعقل عليها دونك غيكون المومون ديال فين ديال اف سي زائد المومون ديال اف سام ساهله باش هنا اوبخي غير ساهله التيورام حنا نمشيو التيورام دو لا بويسونس صافي اللي هي التيورام ديال الانرجي سينيتيك حاله التيورام دو لا بويسونس راه كاين التيورام دو لا بويسونس غنشوفوا ان حاضره فيها الانرجي سينيتيك كاينين اللي كيسميوها التيورام دو لا بويسونس حيت فيها بويسونس كاينين نوطاسيون واحده اخرى اساسيده واحده اخرين كيسموها تيورام ديال الانرجي سينيتيك فيرسيون 1 حيت كاينه فيرسيون 1 وهذيك الاخرى اللي كنا كنعرفوا التيورام ديال الانرجي سينيتيك العاديه هذيك كيسموها فيرسيون التاليه شاويه حتى المصطلحات المهم فهمتوا دابا البارتي حنا ختمنا هذه نمشيو للثانيه الا درنا عاد الثانيه نقدر نقول لكم ثانيين
الانرجي ميكانيك ما لقاش فيها مشكل اصلا. الانرجي ميكانيك يسوي وقاد واحد حطيت الديتاي ديالها كامله واحد الفيديو صغير جمع البارتي كامله ديك ديال الانرجي ميكانيك. غنشوفوا دابا البارتي ديال التيوغرام ديال الانرجي.